السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالكم، هي قناة سناء المكناسية. لأول مرة كيشوف هذه القناة يشترك فيها ويفعل الجرس باش يوصلوا إن شاء الله كل جديد. ما تنساونيش كذلك باللايكات ديالكم والتعاليق اللي دائما كتفرحني. كنشكركم بمناسبة التعليق، يعني ما يمكنليش نمر مرور الكرام على هذا الموضوع هذا بدون ما نقدم لكم الشكر بزاف على التعاليق اللي في الحقيقة كتفرحني بزاف، ويعني ملي كتشجعني وكتخليني انني نعطيكم اكثر واكثر. سمحوا لي لانني ما كنتش كنصور هاد الايام، ولكن كنوعدكم بانني غادي نبقى يعني كنحاول ما امكن. عارفين الظروف يعني كتكون ما عندكش الوقت باش تصوري شي فيديو. عندي طلبات كثيره على الوصفات ديال التجميل، وان شاء الله انا غادي نلبيها لكم. وكان اول طلب هو ديال نفخ الخدود. كانت طلبتها ليا واحد السيده، وانا غنقول لك تحت الامر الحبيبه ديالي غادي نعطيك واحد الوصفه اللي فعاله جدا باش تنفخي الخدود ديالك. وكذلك واحد السيده اللي كانت طلبتني وصفه ديال تبييض الرجلين، اللي قالت لك يعني دابا قالت لك الصيف وراهم كحلوا لنا بالشمس، يعني كتلبسوا دوك السنيدلات ديال السماطي ولا ديال الصبع تيديروا لكم لي تخاس يعني كحل. غادي نعطيكم ان شاء الله هاد الوصفه عما قريب، غادي نوجدها ان شاء الله ونديها لكم. اللي غادي تكون اكيد انا كنعطيكم غير الوصفات اللي كتكون فعاله. انا ما كنجيش ونعطيكم شي وصفه اللي غادي تعطيكم مثلا كنشوف وصفه اللي تعطيكم نتيجه في اقرب وقت. اول وصفه هي ديال انا نعطيكم دابا ديال الخدود، وفي فيديو اخر ان شاء الله غادي نعطيكم فيديو ديال تبييض الرجلين والتنعيم ديالها. اكيد انا دائما كنضرب العصفورين بحجر واحد، وانتم غادي تشوفوا هادشي من هاد الوصفه هذه يعني تضحكوا عليا. انا خصني نقلب على حاجه وحده، خصني نقلب على كلشي. المهم الوصفه ديال اليوم هي كما قلت لكم ديال نفخ الخدود. شحال من وحده كتكون مثلا غليظه وكتجي ملي كتبغي دير ريجيم وكتضعف، ولا كدير رياضه ولا شي حاجه بحال هكا، شنو تيوقع ليها هو ان وجهها هو الاول تيضعف. ومن كيضعف لها الوجه تيبانوا عليها التجاعيد حول العينين وهنايا، وكاينين اللي كاع الخطوط اللي هنايا كيبانوا لها بزاف. يعني هادو اللي تيكونوا هنايا شي وحده تيكونوا عندها غارقين، وكاين اللي كتكون ما يعني بلا ريجيم لا والو عندها الوجه ديالها ضعيف، يعني ضعيف بزاف لدرجه ان هادو تيكونوا بحال هكا. وكذلك كيكونوا عندها واحد الحفيرات، هادو انا عندي ما باينينش بزاف كما كتشوفوا، هي كيكونوا عندها يعني باينين غارقين بزاف. وكذلك هاد تحت العينين بحال هكا كيكون يعني الجفن غارق، هذا الجفن هذا تيكون غارق. هاد الوصفه هذه كتصلح لهذا الشيء هذا، وكتجبد لك الحناك حتى هما، وكتنفخ الخدود من هنايا. النيف لا عندكم ديروها لنيفكم يكبر. المهم حاجه المنطقه الوحيده اللي ما ديروهاش هي نيفكم، ما تقيسوش، خليو النيف ديالكم الحجم ديالو الطبيعي. بقى يكبر ولا شي حاجه تقول لي انا نيفي قداش ولا. المهم ما كدارش النيف، يعني كدار من هنايا، وانا نوريكم الطريقه. والوصفه اللي ديال اليوم مهمه، يعني المكونات ديالها مهمه، ولكن حتى الطريقه اهم. يعني دابا باش غادي ندير لكم هذه الوصفه هذه راه خصكم تكملوا يعني الفيديو من الاول حتى الاخر باش ما تزقلوا حتى حاجه وتنجح لكم الوصفه. يعني شحال من وحده كنقدم شي وصفه وكتطرح لي شي سؤال هو في الفيديو، هو اصلا كاين في الفيديو، يعني الجواب ديالو كاين في الفيديو، يعني ما كتفرجش في الفيديو من الاول حتى الاخر. لذلك كتفلت عليها اهم معلومه وهي كانت محتاجاها. بالنسبه للمكون اللي غادي نحتاج كما قلت لكم هو ماشي بالعكس، هو معروف على انه كيغلط وكذلك كينفخ البلايص اللي نتوما باغيين يعني تنفخوهم، وبالخصوص يعني الخدود. ها نتوما كتشوفوا يعني انا خديت الزبيب. المكون هو الزبيب، هو الرئيسي، المكون الرئيسي هو الزبيب. كتاخدي مثلا انا نعطيكم مثلا وصفه ديريها مره في الاسبوع. يعني هذا اللي مميز في هذه الوصفه هي انك تقدري توجديها وتبقى لك اسبوع في الثلاجه، ولكن راه ماشي مره اسبوع ديريها، راه ديريها 2 مرات في النهار. المهم انا نوريكم من الاول حتى الاخر. المهم كتاخدي انا خديت هنا 4 المعالق ديال الزبيب، تاخدي مثلا نص كاس او كاس، هو ما كيوقع عليه والو. كتاخدي مثلا نص كاس ديال الزبيب، كتغسليه مزيان من الغبار اللي كيكون فيه، كتوضعيه في واحد الجبانيه بحال هكا تكون ديال يعني ديال الزاج ولا ديال البديع، وكتغطيه فقط بالماء. نشوف فقط كتغطيه بالماء. بالنسبه للبنات اللي وجههم فيه الحبوب ضيفي واحد 3 ديال التمرات معاه. البنات اللي فيهم الحبوب وعندهم حب الشباب ضيفي 3 ديال التمرات، باش كما قلت لكم يعني وصفه وحده ما يمكنش، خصني نعطيكم حتى وصفه اخرى باش تحيدوا حتى الحب الشباب. يعني ضيفي واحد 3 التمرات مع هاد الزبيب وكتغسليهم مزيان. بالنسبه للبنات اللي عندهم الحبوب، البنات اللي ما عندهمش الحبوب ضيف فقط الزبيب. مثلا ديري نص كاس ديال الزبيب وغسليه وديريه في هذا في الماء، ولكن راه خصكم تبيتوه ليله كامله وهو في الماء. يعني ما تقوليليش ساعه ولا ساعتين ودرتو في الصباح وطحنتو في العشيه، لا، يعني كيبات ليله كامله، يعني في الليل
كديري هاد الوصفه هادي الصباح عاد كطحنيه او كديريه بواحد القرعه في الثلاجه. والطريقه ديالو غادي نطحن هاد الشيء هذا ونرجع معكم باش نوريكم الطريقه اللي كما قلت لكم هي اهم حاجه. دابا طحنت الزبيب، يعني كطحنوه مزيان البنات حتى كيصبح بحال هكا الزبيب والتمر، يعني كيولي بحال واحد العجينه اللي هي خاطره وملسه. الطريقه كناخذ واحد 2 معالق صغار ديال الزبيب، ها هما درتهم في هاد الجبانيه هادي، وغادي نضيف معاه واحد ملعقه هكا صغيره ديال النشا الذره تكون عامره. النشا نتوما كتعرفوا يعني كيساهم يعني في التبييض بزاف وكذلك مغذي. الزبيب البنات مكون اللي هو زوين بزاف، غني بالحديد غني بالالياف، يعني زوين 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 بزاف. المهم هانتوما بحال هكا كيولي الخليط بحال شي كريم. المهم كتخلطوه مزيان، الطريقه سهله، ديري شويه بحال هكا تطليوه لوجهكم كامل يعني كامل الوجه ديالكم كيتطلب هذا المكون هذا. من بعد انا باش ما نوسخش جلابتي يعني كديروا كل شيء بحال هكا، تحيدي طعم الحل الدره وتكون دايره واحد العصابه من هنايا من الاشياء اللي كتساعدك كذلك في نجاح الوصفه، هي النفسيه ديالك تكون مرتاحه. يعني هذه الوصفه هذه كدار 2 المرات في النهار البنات، مره في الصباح ومره في الليل. كتاخديها كديريها لوجهك كامل، واللي بغات غير الخدود دير غير الخدود، اللي عندها مشكل هنا في الجفون دير حتى هنايا، واللي عندها هنا دير حتى هنا باش هاد البلاصه هذه كتطلع شي شويه، فهمتوا؟ ما كتبقاش عندها هاد الخطوط هادو اللي هنايا غارقين. واللي بغات تعرض من هنايا مثلا دير هنا، اللي وجهها كامل بغاتو يغلط طليها لوجهها كامل الا النيف لا. ثم كتقبطوها وكتبقاو تمصيوها بحال هكا يعني بحركات اللي هي دائريه يعني. والحركه اللي لازم ديروها هي هكا، كتقبطوا هاد 4 السبعان وتجربوا بحال هكا يعني تبركوا ماشي غير بشوي، يعني هاد الشيء بحال هادي تبركوا عليها باش حتى هاد الخدود يعني كيتجاوبوا معاكم، فهمتوا؟ يعني هاد الحركات هادو كما قلت لكم راه هما مهمين. ثم كما قلت لكم بحال هكا يعني هاد العمليه اللي انا نقول لكم راه من يعني تستغرق منكم الخدمه يعني 10 دقائق حتى 15 دقيقه، يعني راه مزيانه يعني وانتي كديري في هاد الحركات. ثم كتقبطي هاد الصبغان كتبقاي هكا تقرصتي في هاد الحناك، تقرصتي انتم عارفين هاد العمليه هادي يعني كانوا كيديروها البنات شحال كنا زعما ملي كنا صغار كدير بحال هكا باش تيغلطوا لك ويحمروا منهم. المهم تبقاي بحال هكا من بعد صافي وتقبطي هكا صبعانك وتضربي بحال هكا، كتضربي وهنا كتقدري بحال هكا. حاولي انك تغمضي عينك بهدوء هنايا، يعني كنتو عارفين العين حساسه، يعني هنا قلتي بحال هادو على من ما ارتحيتي او تخدموا كما قلت لكم لمده لا تتجاوز على هاد العمليه كلها. فرقوها هاد العمليه كامله يعني من 10 دقائق حتى 15 دقيقه، يعني في الصباح وفي الليل، وكتعطيك النتيجه كما قلت لكم. ما عطاتها لكمش على الاسبوع الاول، عطاتها لكم في الاسبوع الثاني، وراه كاين الاغلبيه هاد النتيجه دي كتبان لهم على الاسبوع الاول. يعني وهكا هنايا بحال هكا تكوني كديري بحال هاد الحركات غمضي عينك ونساي الدنيا بحال هكا. ثم عاوتاني هكا كتحاولوا تجبدوا هاد البلاصه هادي باش كدير لكم واحد الخط هنا، وهاد الخدود كيتنفخوا. حاولوا ما امكن انكم تجربوا بحال هكا. وثم من فين الاخر كاع مساج خفيف بحال هكا على الوجه كامل. وهادو ما تنساوش الدقات بحال هكا كما قلت لكم نتوما مغمضين عينيكم. كما قلت لكم هاد العمليه هذه كتستغرق ما بين 10 دقائق حتى 15 دقيقه. غادي ديريها مره في الصباح ومره في الليل يوميا. وهذا الخليط هذا اللي نتوما شفتوا اللي هو ديال الزبيب وهذا كتشدوا واحد القرعه ديال الزاج كتغسلوها مزيان، ومن بعد كديروها في الماء طايب وكتهزوها مباشره ديروها في الماء بارد وتقلبوها على فمها على واحد المنديل تخليوها حتى كتنشف، وكديروا فيها هذا الخليط وتحطوه في الثلاجه
ما كيوقع ليه حتى شي حاجه، يبقى حتى 15 يوم ما يعني بغيتي ديري حتى يعني قياس ديال 15 يوم ما غادي يوقع ليه والو. هذا الخليط اللي انا درت ها هو، الا شاط ليك غطيه بواحد مثلا بابي داك السلوفان وديروه في الثلاجه في العشيه. ديريه بحال دابا ممكن لك تخلطي هاد التخليطه هذه ديال النهار، ديال النهار ديري واحد هكا 2 معالق يقدروا يديروا لك صباح وعشيه. يعني تغطي هاد سميتو وتخليه في الثلاجه. واللي هي عندها شكون اللي يدير معاها في الدار، يعني مثلا امها او اختها او اي واحد يعني دير فيه هاد الاجر، ديري انت وياها ماشي مشكل. وصدقوني يا البنات هاد الوصفه راه زوينه بزاف، واي واحد كيديرها كتعطيه النتيجه يعني في اسبوع. يعني كيبان لك بان الوجه ديالك ولا كيتنفخ وانه ولا يعني هاد الخدود كيسمانوا. وهذه هي المهم، حيت نتوما عارفين كما قلت لكم كاين المراه اللي كتكون كدير ريجيم وكتضعف بزاف، كتضعف من الوجه ديالها، كيبانوا لها التجاعيد وحتى ان المنظر يمكن تيكون بالنسبه لها هي ما مقبولش. صافي هذه هي الوصفه. وكذلك البنت اللي ضعيفه حتى هي ديرها، واللي بغات تحب بحال وجهها تعمرو يدور شي شويه تبقى دير الوصفه هذه ان شاء الله غادي تعجبك بزاف، غتعجبك بزاف وغتشكريني عليها اي وحده. وحتى البنت اللي طلباتني هذه الوصفه هذه كنتمنى اختي انني نكون لبيت الطلب ديالك. واي طلب بغيتوه واي وصفه بغيتوها ديروها ليا في التعاليق وانا تحت الامر ديالكم. شحال من وحده جربت الوصفه ديال الشعر اللي كنت عطيتكم ديال تساقط الشعر وداروها ليهم لوليداتهم وشكروني كذلك في التعاليق نفعاتهم. يعني ديروا الوصفات انا كنقلب عليها فعلا وكنكون يعني شي حاجه اللي غادي تعطيكم النتيجه كما قلت لكم قريبه، ماشي شي حاجه اللي غادي تضركم. وكذلك التمر والزبيب مغذيين للبشره. انا بالنسبه لي حتى لو ما فيكش الحبوب ديريها 3 تمرات حتى البشره ديالك غتغذيها. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم، نتمنى انني نكون لبيت الطلب ديالك اختي وديال بزاف البنات اللي باغيين هاد الوصفه هذه. اللي ما مشتركش في القناه يشترك فيها وفعل الجرس باش يوصلوا ان شاء الله كل جديد. ما تنساونيش باللايكات ديالكم والتعاليق اللي دائما كتفرحني. واي طلب بغيتوه كيف ما قلت لكم خليوها ليا في التعليق وانا تحت الامر ديالكم. احبكم في الله حبا كثيرا. مع السلامه.